Bye bye Africa. घटना घट जा, मैं हूँ शिकारी कुड़िए, खाली मेरा वार नहीं जाता मुझ पे ना। واحد الحوايج اللي نقولهم لكم وضروري ضروري تردوا لهم البال. على سلامتنا، وصلنا الى الفيزا ديالها سهله، خديتها من بعد ساعة المكان. ناضت القرباله حدايا وبداو كيسولوني ويعيطوا على l'officier. صباح الخير ومرحبا بكم في حلقة جديدة. واو، نعس، غطيت راسي، غطيت عيني بهاد اللعيبة هادي، ما عرفتش ليه اللعيبة ديال الطيارة هادي، بقى غير فمي هو اللي بقى عضتني فيه moustique. لعيبة والو، ما فكاش. ما عرفتش شحال الساعة، تليفون ديالي طفى، خصني نوض نشوف شحال الساعة، نشوف الطيارة فين وصلت. ال vol ديالي طلع دابا في هاد l'écran هذا. يلا نوريكم وقولوا لي فين نمشيو ان شاء الله. اش بالكم فين؟ قدرت نخدم شي لعيبات الحمد لله، وانا كنتسنى في ال check-in. دابا يلا بدا ال check-in، donc خاصني نوض نوريكم شنو كنت كنصاوب لحد الان. مثلا ملي كتبغي دير شي projet جديد ولا شي لعيبه، ضروري دير واحد le pitch، بحال قلتي واحد discours باش تحاول تقنع به الناس اللي غادي يشريو من عندك. اول حاجة، وهذوك اللعيبات الاخرين اللي شفتو، دوك بحال قلتي persona كيستعملوها صحاب ال marketing باش يحددوا الشخص اللي غادي يشري داكشي ويديروا واحد l'empathie معاه، يعني كيفاش داير هذا الشخص، تحاول تحط راسك في بلاصتو باش تعرف واش المنتوج ديالك vraiment غادي يقدر يوصل ليه او لا. دخلت دابا ال international zone، la zone internationale، دزت من l'immigration. المهم قبل ساليت بعد الحمد لله بزاف ديال الخدمة عندي، avancé ت شوية في داكشي ديالي ديال الماستر. دابا واحد الحوايج اللي نقولهم لكم وضروري ضروري تردوا لهم البال الا كنتو ديروا بحال هذا السفر هذا. اولا ديما خذ معاك الوقت ديالك، لان normalement دابا فاش وصلت l'immigration جاتهم غريبة انك كتدخل من بلاد تخرج لبلاد، جاتهم غريبة وبداو كيسولوني شوية، يعيطوا على l'officier شوية، بداو كيسولوا بزاف. المهم في الاخراني فاش شرحت لهم ال concept، شرحت لهم انا شنو كندير الى اخره، صافي قال لي صافي سير. وهنا واحد الحاجة اللي محزنه هنا في l'Afrique، ديما كيبغيو التدويره، عزيز عليهم التدويره. الناس الله يعمرها دار، ناس زوينين بزاف صراحة، الا بدلنا هاد القضية هادي في l'Afrique تكون top، نكونوا احسن البلدان والله. و voilà دابا دخلت لهاد البلاصة هادي. من البارح ما كليت والو، البارح راكم عارفين، في الفطور كليت، شربت داك الكاكاو وواحد، شنو اخر، والخبز، داك الخبز التوست، هذه كانت اخر حاجة كليتها. ومن ديك الساعة لدابا ما كليت حتى شي حاجة، شربت الماء والحمد لله concentration طالعه. راسي شوية ضارني مع هاد الايامات، كثرت من السكر فعادي، ولكن الحمد لله مزيان بخير، راكم شفتوها. المهم دابا شوف اكثر من 24 ساعة ما كليتش، راه عادي الحمد لله. والناس اللي شادين معايا الحساب واللي يقولوا لي وفين مشات ديك 40 اللي بقات عندك، عطيتها لواحد السيد دوك صحاب النظافة، ما دير لك حتى شي حاجة، ما تشري حتى لعبه هنا والو، نسى وعلى برا المطار وما تشري لك والو، عاد باش نوصل المطار. صافي. donc نضرب دابا واحد التركيله هنا خفيفة نشوف شنو كاين، وموراها نمشيو نتكوانا ونتسناو الطيارة باش نعالجو. l'officier قال لي يعطيني 50 دولار، واش من نيتك انا 50 دولار؟ عرفتي شحال كنضرب بها؟ كنضرب بها 3 البلدان. قال لي غير 50 دولار. حقا دابا فاش كيشوفوك داير السفر بحال كيقولوا راه عندك الفلوس بزاف، ولكن راه كما شفتوا في الحلقة اللي فاتت هذاك الولد اللي كنت جالس عنده راه كان سافر غير في l'Afrique، ضرب مع شحال من بلاد، شي 3 البلدان ولا 4، راه خسر 3000 ديال الدولار اللي خسر، 3 المليون اللي خسر. حنا راه لحد الان راه باقي ما وصلتش لهاد la somme هادي، راه باقي يلاه وصل دابا شي 15000 درهم واقيلا اللي وصلت. نطلع ان شاء الله بالطيارة. البلاد اللي غادي ليها ان شاء الله خاصها فيزا، ولكن الفيزا ديالها ساهله، خديتها من بعد ساعة المكان. انا نوريكم ان شاء الله كيفاش. اهم حاجة الشباب هو انك الا كنتي غادي مثلا لهاد البلاد اللي غنمشي لها دابا، خاصك دير في بالك انك خاصك تكون عندك ticket ديال باش تدخل و ticket باش تخرج. OK، هذه حاجة الاولى. والحاجة الثانية خاصك الفيزا اللي قلت لكم غنشرحها لكم. انا تانستالينا في ال coin. Bye bye افريكا. اش من فيلم تفرج فيه؟ اخيرا جات. وقريعه ديال الماء دابا تقريبا باش ما كليتش تقريبا شي 30 ساعة. على سلامتنا وصلنا إلى مطار الشارقة في الإمارات العربية المتحدة. Oh yeah. Magic. Yeah. Thank you. India? Yes. I not see this. Yeah. Take it. المفاضل. حاليا في الامارات العربية المتحدة بلا فيزا. كيفاش بلا فيزا؟ حقاش داير هنا transit. Transit يعني ماشي هذه هي ال destination اللي غادي نبقى فيها، mais غير غادي نبدل الطيارة هنايا باش نمشي لواحد البلاصة اخرى ان شاء الله. فبالتالي هذا المطار هنايا ديال الامارات كاملين، جميع المطارات ديال الامارات ممكن دير فيهم stop بلا ما تحتاج حتى شي فيزا، بلا transit visa، بلا ما تحتاج حتى شي حاجة. Déjà انا كنت صيفط لهم ايميل قبل، سولت على هذه القضية هذه وكونفيرماو لي بان راه ما نحتاج لا ترانزيت لا حتى شي حاجة. داكشي علاش انا هنا دابا يعني ما محتاج حتى شي فيزا. الغرض انا من هذا السفر اللي كندير بغيت انني نوري حتى للناس مثلا هذاك اللي ما عندوش كاع، يعني ما عندوش فلوس مثلا، ولكن دبر فلوس طيارة ما عرفت كيفاش تدار تدبر فيهم، حتى هو يقدر يدير هذه الرحلة هذه اللي كندير انايا دابا بلا ما يكون عنده واحد ال salaire ولا مدخول، يعني ما يحتاجش يمشي لشي قنصليه ولا شي بلاصة باش يبدا يطبع الفيزا ولا يبداو يسولوه جيب لنا الاوراق باش خدام، جيب لنا هذه، جيب لنا هذه. يعني كنحاول ندير هذا السفر ديالي وندوز فقط من الاماكن اللي ما يسولوك فيهم حتى شي حاجة. الا كانت شي لعيبة تعمرها اونلاين وممكن اي واحد ياخذها. Donc كما قلت لكم هنا في الامارات راه ممكن دير stop او تمشي من بعد لاي بلاد بغيتي بلا حتى شي مشكل، بلا فيزا بلا والو. مطار زوين بزاف صراحة، مطار زوين بزاف، في بلاصة فين كيلعبوا الدراري الصغار، في بزاف بلايص فين تقدر تشري شي لعيبات. واحد القضية، ديك الساندويتش اللي كليت الفوق صراحة كان صغيور ما دار ليا والو، غير برزطني في كرشي وصافي، حقاش مده ما كليت شي حاجة، ومني جيت كليت directement داك الخبز والدجاج، كان فيه الدجاج وقيله واحد la sauce مجهده سخنات ليا كرشي بزاف، دار ليا الحرقة. مع normalement خاصك الا كنتي ما كتاكلش قاطع الماكلة واحد المدة، ملي تبغي ترجع تاكل خاصك تمشي بشوية بشوية وتبدا بشي حاجة اللي ساهله في الهضم بحال الفواكه ولا الخضرة. Mais sinon ما كاينش الجوع الحمد لله. دابا عاوتاني الطيارة اخرى اللي نطلع فيها حتى هي غادي يعطيونا فيها شي لعيبة صغيرة. Voilà. तो कर जा तू। So हरा yo yo Honey Singh song. Huh? हरा Punjabi song. You can sing Yes. Punjabi. I am Punjabi. Punjabi, okay, so go yo on. Yo Honey Singh song. बस कर ये जलवे न दिखा, ये तो सब मैं देख चुका, तुम जैसी तो बन जाती है वे दुर्घटना घट जा, मैं हूँ शिकारी कुड़िए खाली मेरा वार नहीं जाता, मुझको न पहचाने क्यों तेरे घर खबार नहीं आता। Yo yo Honey Singh. Oh, this is rap. Yes. This is rap, rap. Rap in rap. Punjabi. Punjabi. अरे yo yo Honey Singh. Huh? Yo yo Honey Singh. I don't know it. No, yeah, sure. هذا أغنية بالبنجاب. بنجاب is between India and Pakistan. Punjab Pakistan. Ah, Punjab is Pakistan. Yes, انا لاهور، Punjab، لاهور، باكستان. اه okay. Yes. صافي هذا القنت، ولكن انت حقاش تلاقيتهم حتى في الهند، فاش كنت في الهند تلاقيت البنجاب، هما اللي كيلبسوا ديك العمامه، ماشي المسلمين normal، ولكن هذا اللغه ديالهم داير بحال هكا، حافظ ال dièse كما حنا كنحفظوا دوك ال dièse ديال الكوع. باش نشارجي ال PC ديالي مع بديت واحد الفيلم زوين في الطيارة وكانت تهبط، ما كملتوش، ونقلب على شي بلاصة فيها chargeur. مساكن قالوا لي: واش كتربح فلوس من اليوتيوب؟ لا لا، باقي ما تربحش منه فلوس. déjà ما دايرو صراحة على قبل الفلوس، كنشير l'expérience ديالي وصافي. هادي من جهه، ومن جهة اخرى باغي نقول ان شاء الله من بعد علاش لا الواحد يكتب شي كتاب، ولكن باش نكتب خاص يكون عندي tracking ديال كاع داكشي اللي دزت منه. فبالتالي داكشي علاش دابا كندير اليوتيوب، باش نبقى عاقل بالضبط على شنو دزت. ومن جهة اخرى كيعاونك حتى في ال reactions، يعني ملي كتحط شي فيديو وكيبدا الناس يتفاعلوا معاه كتقدر دير بحال قلتي واحد ال review، وتقدر تقول شنو هما الحوايج اللي مزيانين نخليهم، شنو هما الحوايج اللي نبدل، نحسن، الى اخره. داخل ال Booking باش réserver chambre للبلاد الجديده، حقاش ممكن في الفيزا يطلبوها لي، زعما ماشي في الفيزا، منين وصلت تما كيقولوا لي فين غادي تمشي، حقاش malheureusement لحد الان ما لقيت حتى شي واحد اللي يستضيفني في ال couchsurfing في البلاد اللي نمشي ليها. فبالتالي ما عرفتش فين غادي نبات، وبطبيعة الحال ما نباتش في l'hôtel، نبات في اي بلاصة من غير l'hôtel. ودابا ندخل غير réserver شي واحد، كنشوف دابا شي واحد اللي ما يحتاج ال paiement واللي نقدر نانوليه من بعد بلا حتى شي مشكل. فصراحة دابا لوطيلات اللي لقيت هنايا عرفتي رخاص بزاف صراحه، البلاد اللي غادي ليها رخيصة ما غالياش، يعني des hôtels 5 étoiles واعرين 500 درهم الليله. المهم شي واحد يقول لي راه غاليه، mais par rapport للمغرب راه vraiment رخيصه، كتبقى 700 درهم الى اخره. المهم انا réserver اي واحد، وكما قلت انا ال concept ديالي ماشي نبات في اوتيل ضروري، خاصني في كل بلاد نحاول نبات عند شي ناس من دوك البلاد، نركب مع شي واحد auto-stop من ديك البلاد باش نتخشاو معاهم. نسيت راسي كتمشي عليا الطياره. بالنسبة للناس اللي بغاو يمشيو تماك وياخذوا الفيزا راه possible، فين غادي تعرفوا ان شاء الله من بعد. طلعت دابا الطوبيس بوحدي، ما كاين حتى شي واحد هنايا، كنتسنى دابا تيجيو ناس اخرين من موراها نمشيو. مسكين طلع معايا واحد السيد، هو من ديك البلاد اللي غادي نمشي ليها، وقال لي بان راه 7 سنين ما مشاش للبلاد ديالو، كان مشدود، ما عرفتش فين، واش هنا في الامارات ولا ما عرفتش فين. المهم كان مشدود، ودابا بحال قلت يلاه طلقوه ورحلوه directement لبلادو. مسكين جا كيبان لي مهموم السيد ومأزم، ما غادي مع ما عرفتش، وقيلا ما عندوش فلوس ولا ما عرفت شنو هو، يعني غادي يمشي لديك البلاد ما عرفش منين يبدا، ما عرف والو، vraiment مأزم ومستريسي. وسبحان الله العظيم، هاد التجربة دابا هذه اللي كندير راه ما كاينش فرق بيني وبينه. دابا راه بجوجنا غادي تماك، راه ما عندنا يعني OK انا راه عندي ديك la carte نقدر نصوفي بها، ولكن غادي كنحط راسي في نفس ال situation ديالو هوايا. وبهذه الطريقة هذه ان شاء الله يعني الانسان من بعد ولو كاع يكون مقبل على شي situation بحال هكا كيكون مرتاح، لانه déjà دوزها وعارفها كيفاش غادي تكون، عارفها كيفاش تدوز. فبالتالي الانسان يقدر يخدم على راسو ويدير اي حاجة في حياته، لا ما يبقى يتستريسا بزاف. جبت كياكل واحد بحال هذوك اللي كيكون فيهم l'acajou واللوز الى اخره. قال لي واش بغيتي؟ مسكين عطاني واحد جوج بياسات. سبحان الله العظيم، هو دابا منزم وكل شيء، ومع ذلك يعني الانسان بقى في ذيك القضية ديال ال partage. يا يلا دخلت دابا الطياره، مشي للبلاصه 19000. جلست دابا هنايا، ناضت القرباله حدايا، بداو ضاربين واحد جوج عيالات واش على البلاصه، وانا سمحت لهم في البلاصة ديالي، كانت جالسة لي حدا البلاصة ديالي، سمحت لهم في بلاصتي، ودابا مضاربين بيناتهم. ما عرفت، ما فهمتش علاش مضاربين انا، والله ما فهمتش الواقع. عطاتها واحد التصرفيقه خلعاتني، واش امها ولا اختها ولا ما فهمتش العيب. تبارك الله عليكم my friend عبد القادر. Hi، السلام عليكم. Sorry. هذا السيد هذا من ديك البلاد، ان شاء الله تعرفوه في الحلقة الجايه. السلام عليكم.